नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मरहबन बिकुम फ़ी लिक़ाइन जदीद मिन लिक़ाआति दुरूसिल लुग़तिल अरबिय्या। اليوم سنتعلم بعض الأسئلة والأجوبة التي تتعلق بالتعارف، وهذه الأسئلة وأجوبة أيضا متعلقة حول التعارف. نبدأ على بركة الله تعالى. ما اسمك وما اسم أبيك؟ ما اسمك وما اسم أبيك؟ اسم جمعها أسماء. ما اسمك وما اسم أبيك؟ وللمؤنث ما اسمك وما اسم أبيك؟ ما اسمك وما اسم والدك؟ اسمي مثلا عبد الله واسم أبي عبد الرحمن. أين محل ميلادك؟ محل يعني مقام. أين يعني مكان ميلادك، محل ميلادك. أين ولدت يعني कहाँ आप पैदा हुए, पैदाइश की जगह कहाँ है. महल्लु मीलादी फ़ी मदीनती مثلا करातशी, हम फ़ी मदीनती मक्का, हम वुलिदतु फ़ी मदीनती जुद्दा, बिशावर, लाहौर, करातशी. वुलिदतु यानी अना वुलिदतु, मैं पैदा हुआ कराची शहर में. फ़ी अय्यति मिंतक़तिन तस्कुनु. मिंतक़ा जमउहा मनातिक़. मनातिक़ मनातिक़ मिंतक़ा बमाना अलाक़ा, महल. यानी المنطقة يعني تكون كبير يعني أكبر من الحي. هناك أولا يكون حيا ثم تكون منطقة، ثم يعني تكون محافظة، وهكذا تكون مدينة، ثم بعد ذلك تكون دولة يعني إقليم ثم الدولة. سنوضح يعني هذه التعبيرات إن شاء الله تعالى. ولكن هنا يعني منطقة جمعها مناطق. مناطق يعني علاقة، يعني في أية منطقة تسكن. في أية منطقة تسكن. أنا أسكن في منطقة مثلا نازمباد. أنا أسكن في منطقة نازمباد. هناك تذكر يعني اسم منطقتك، مثلا في نازمباد، كليبتن، يعني في أية منطقة تسكن عليك أن تذكر هناك اسم المنطقة التي تسكن فيها. في أية مدرسة تدرس. تدرس يعني تتعلم. هناك كلمة درس يدرس، تتعلم، تعلم يتعلم، وأيضا درس يدرس، معنى علم يعلم. حينما تعلم الآخرين، مثلا أنت مدرس أستاذ، فإذا أنا أسألك في أية مدرسة تدرس. وللمؤنث في أية مدرسة تدرسين. وأما إذا كنت يعني إذا كان مخاطب يعني طالبا، فإذا تقول في أية مدرسة تدرس. أنا أدرس في مدرسة أكاديمية الجوهري. في أي صف تدرس؟ هذا الصف. في أي صف؟ في أية درجة تدرس؟ أنا أدرس في الصف الأول، في الصف الثاني. أما إذا تذكر الدرجة، فإذا تقول أدرس في الدرجة الأولى والدرجة الثانية في الثالثة. وأما الصف أدرس في الصف الأول، في الصف الثاني، الثالث، رابع. هل أنت حافظ؟ حافظ يعني الذي حفظ القرآن يقال له حافظ. هل أنت حافظ؟ يعني وللمؤنث يعني هل أنت حافظة؟ نعم أنا حافظ والحمد لله. نعم أنا حافظة والحمد لله. للأسف وهناك مثلا حينما تسأل أحدا فتقول يعني فتريد أن تسأله يعني هل حفظ القرآن أم لا، فتقول هل أنت حافظ يا أخي، يعني هل أنت حافظ، ولكنه ما حفظ القرآن. فكيف يجيب وهو يجيب بهذا التعبير للأسف؟ فهذا من للأسف. أسف يأسف، أسفا بمعنى يعني أفسوس. لم أوفق لحفظ كتاب الله. أنا لم أوفق، هذا من وفق يوفق التوفيق. يعني لم أوفق لحفظ كتاب الله، يعني ما وفقني الله لحفظ كتاب الله، لأن حفظ كتاب الله تعالى لا يمكن للإنسان أن يحفظ كلام الله تبارك وتعالى في قلبه وفي صدره إلا بتوفيق الله تبارك وتعالى. من وفق الله تعالى
لحفظه فهو يحفظ كتاب الله. وأما من لم يوفق لا يستطيع أن يحفظه، هذا يقول أيضا أنا لم أوفق لحفظ كتاب الله. هل أنت مقيم في المدرسة؟ يعني هل أنت مقيم في المدرسة؟ بمعنى يعني هل أنت تسكن في المدرسة؟ مقيم هذا من باب إفعال، أقام يقيم إقامة. مقيم الذي يقيم في المدرسة يعني يسكن، لا يذهب إلى البيت، مثلا يذهب أسبوعيا، يعني في الأسبوع مرة واحدة يوم الخميس ويذهب إلى البيت. وأما في الأيام الباقي هو يسكن ويقيم في المدرسة والجامعة. لهذا الطالب يقال له مقيم. يعني هل أنت مقيم في المدرسة؟ يعني تسكن في المدرسة؟ هل أنت مقيمة في المدرسة؟ نعم أنا مقيم في المدرسة. أنا مقيم في المدرسة يعني أنا أسكن في المدرسة. أم تقول لا بل أختلف إليها كل يوم. أختلف إليها هذا من اختلاف، بل أختلف إليها، أتردد عليها يوميا. لها تعبير آخر بل أتردد عليها يوميا. أتردد عليها يوميا. وكذلك يعني كل يوم، كل يوم، يعني كل يوم يعني يوميا. هنا انتهى يعني أسئلة وأجوبة.